أهلا بيكم. في فيديو النهاردة هقدم شرح لطريقة عمل شنطة بطقم العروة. الطقم مكون من قاعدة بطول 28 سنتي وعرض 12 سنتي، ويد كتف وكروس بنتحكم في طولها، وجزء العراوي اللي فيها الشداد مع البطانة جاهزة ومتثبتة فيه. وفيها جيب داخلي. ممكن ننفذ الشنطة بخيط الخيش أو المكرمية القطن أو السلسلة أو أي نوع تاني متاح سمكه ما يزيدش عن 3 مللي. هبدأ من القاعدة واشبك الخيط في الفتحة دي. دي الغرزة اللي بشبك بيها الخيط، والسلسلة دي بمثابة أول غرزة، وهعمل في كل فتحة غرزتين حشو. لحد ما بوصل لأول فتحة في الدوران بشتغل مرة 3 غرز حشو ومرة 2، بحيث اني ازود 6 غرز في الدوران الاول. واحد، 2، 3، 4، 5، 6. اتأكد ان في 6 فتحات اشتغلت فيهم 3 غرز. وبعدين اكمل بغرزتين في كل فتحة لغاية الدوران التاني اللي بكرر فيه نفس التزايد. وبقفل السطر بسحب في السلسلة اللي بدأت بيها. سلسلة واشتغل السطر الأول حشو في الحلقة الخلفية من غير أي تزايد. غرزة فوق غرزة. ودلوقتي هنشوف ازاي هقفل السطر وابدأ سطر جديد. بشتغل غرزة في نفس المكان اللي بدأت من عنده السطر، وده مش هيزود عدد الغرز في السطر. لازم اتأكد ان الخيط ورا الشغل كده، واسيب السلسلة الأولانية دي واعمل السحب في الغرزة التانية. بدخل بالإبرة من ورا لقدام وبسحب الحلقة.
وبعمل سلسلة الارتفاع جوه، وبعدين بعدل الشغل واشتغل أول غرزة حشو في السطر في نفس المكان اللي أنا عنده. بدخل بالإبرة تحت الحلقتين، واشتغل باقي السطر بغرزة حشو في الحلقتين. تابعوا معايا قفلة السطر تاني. دي آخر غرزة في السطر، ودي السحب اللي قفلت بيها السطر اللي فات، بشتغل فيها حشو. ما بيحصلش تزايد لأني ما بقفلش في الغرزة الأولى دي، بقفل في التانية. طبيعي نلاحظ بداية السطور بتميل في اتجاه الشغل كده. بعد ما اشتغلت 6 سطور باللون الفاتح، هشتغل سطرين بخيط من نفس لون الجلد. السلسلة اللي هبدأ بيها باخدها باللون الجديد. بسيب الخيط الأساسي طبعا ما بقطعوش، وبشتغل باللون التاني.
دي أكتر طريقة بتخفي قفلة السطور. النتيجة مرضية جدا. أنا بدلت الألوان بالطريقة دي، انتوا طبعا ليكم حرية الاختيار للألوان وتنسيقها. المهم إن ارتفاع الشغل ما يزيدش عن 21 سنتي. بقطع الخيط وانهي الشغل. مش في أول غرزة، في التانية. دلوقتي هنشتغل على الجزء العلوي. برضو كل فتحة هنعمل فيها غرزتين، ما عدا الفتحتين دول اللي قبل وبعد خياطة الجنب هنعمل فيهم غرزة واحدة. وقبل ما اقطع الخيط بسيب حوالي 1.5 متر. واقفل السطر مع اول سلسلة اشتغلتها. والضم الخيط في الابرة اللي هخيط بيها. بس قبل ما اخيط مهم اني اضيف داعم لقاعدة الشنطة، فبقص قطعة فوم او بوري قد القاعدة بالظبط، وباستخدام اي نوع لزق متوفر الزق الفوم على القاعدة جوه الشنطة. مع الاعتذار لقواميس اللغة الفرنسية، بس لازم اضيف تقل في المرحلة دي.
وبسيبه تقريبا ليلة كاملة. وقبل الخياطة برضو بثبت حلقات مقابل نص دوران القاعدة بالظبط. وابدأ اخيط غرزة قدام غرزة بالعدد. انا باخد حلقة واحدة من كل ناحية. بعد اخر غرزة بنحاول نعمل عقدة صغيرة وندخل الخيط من قلب الشنطة وننهي الشغل بحرص بالطريقة دي. ميزة التصميم ده في سهولة تنفيذه، بيحتاج تقريبا 600 جرام من خيط السلسلة أو ما يعادل 250 متر، وبيخلص في أقل من 6 ساعات. شكرا لمتابعتكم.